أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله إن الله مع الصابرين. يا الله
تقولوا لمن يقتل ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله بل أحياء ولكن لا تشعرون بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين الذين
أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. الفاتحة. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل عليه وسلم.